صباح الخير الدراري. اليوم حنا جينا لباغي، جيت على قبل جوج ديال الحوايج. اول حاجة جيت باش نجرب واحد الكرواسه اللي معروفة وكبيره، ضروري غادي تكون شايفينها في شي تصويره ولا في شي فيديو ولا شي plan. وثاني حاجة هو نجيبو دوره ونشوفوا شنو كاين ما يتشاف. حنا في طريقنا ل pâtisserie اللي جينا على قبلها. bon ماشي هي اللي جينا على قبلها، جينا باش من بين الحوايج اللي جينا على قبلها، جينا على قبل باغي ونشوفوا باغي ونشوفوا شي لعيبات اخرين. دزنا على شاتلي، وشاتلي من بين احسن البلايص اللي خاصك ضروري الا جيتي لباغي تجي تشوفها. فيها les restos، فيها اي بلاصة، اي حاجة بغيتيها، des cafés نقيين وكذا، même بلاصات فين تقدر تاخذ تصاور مزيانين الانستغرام وكذا. finalement الدراري خدينا كرواسه ما كانش خاصنا نكومونديوها، هاي فين يكبر من راسي، ولكن المشكل هو انه ما كانش عندهم فين نجلسوا، وهذه اللي جينا لها كانت غير اتوليي كيديروا فيها des cours ديال ال pâtisserie. كان كيحسب لي خاصنا، المهم فجيت قريت في المحل comme quoi خاصك دوز la commande قبل ما تجي ليها. mais فاش سولتهم قالوا لي لا، تقدر تاخذها sur place ديك الساعة. حنا دابا غادي لشاتلي نقلبوا على شي قهوة نجلسوا فيها ونشوفوا واش vraiment تستاهل ولا ما تستاهلش. كرواسه الدراري واو كبر من راسي، كتبان ثقيلة بعدا، كتبان زوينة، كتبان ثقيلة. دابا غندوزو للذوق ونقول لكم الدراري واش vraiment مزيانه ولا ما مزيانه. ما واعراش، ماشي شي حاجة واو وما خايباش، نقية هي زعما. الا بغيتي تجربها ولا بغيتي تصور ديك التصويره مع ديك croissant XL تستاهل، mais زعما ماشي شي حاجة واو، le goût ماشي شي حاجة واو. كرواسه كبيرة، ال pâte ديالها لداخل ثقيلة شوية وقاصحه، ce qui est normal، راه كرواسه كبيرة، donc ال pâte شوية فاش كتعض اذا كانوا ضارين لك سنانك ولا داير les bagues ولا شي حاجة كي شوية غتجيك قاصحة. sinon بصفة عامة نقية. الدراري واحد ال plan مهم ما قلتش لكم على الكرواسه، هو خاصكم minimum تكونوا اربعة واربعة ديال الدراري وكالة الا بغيتي تساليوها، على حقاش vraiment ثقيلة بزاف، خاصك vraiment تكون وكال. حنا déjà كنا جوج، كنا قاتلنا الجوع، ما كناش فاطرين، وبزاف باش قربنا للنص، même pas ما وصلناش للنص، وداك الشيء اللي بقى ما غاديش نلوحو، غادي نعطيوه نصدقوا على واحد الدراري 20 غادي نتلاقى بهم في العشية. المهم عارف خير ما خاصش يتقال، mais كنضحك معكم. وثاني حاجة واهم حاجة هو انه جينا لاهم بلاصة، اللي اكثر بلاصة كلشي كيجي ليها، اللي كيجي لباغي كيجي على قبلها، اللي هي la tour Eiffel. الفيديو ان شاء الله غادي تسالي في هذه البلاصة الزوينة هذه. حاولت ما ندويش بزاف، ما نكثرش الهضرة، ونصور لكم بلايص بزاف باش تجي la vidéo خفيفة. donc الا وصلتوا حتى لهنا كنتمنى تكون عجباتكم، خليو like ولا dislike، المهم تفاعلوا. نتلاقاو في فيديو اخرى ان شاء الله، تهلاو.